بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وقلنا إن استعجال السيئة قبل الحسنة بالنسبة للشخص أو للجماعة دليل حمق الاختيار في البدائل، فلو أنهم أرادوا الاستعجال الحقيقي النافع لهم لاستعجلوا الحسنة ولم يستعجلوا السيئة، ولكن الله أراد أن يدللنا على أنهم حينما اختاروا الكفر على الإيمان فساد طبع في عقولهم، ويضرب المثل بأنهم يستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. وقد خلت من قبلهم المثلات، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. يعني مش هنبدأ بيهم، ده المسألة واضحة في كل من كذب الرسل سابقا، نعمل فيهم عذاب الاستئصال، ولكن رحمة الله لأمة محمد صلى الله عليه وسلم منع عذاب الاستئصال. ولذلك تجد قول الحق سبحانه: وإن ربك، كان يقول وإن ربهم لذو مغفرة، يعني يتوبوا احنا نغفر لهم، ده بيقول وإن ايه ربك، أسند الربوبية لمين؟ كأن المغفرة جاءت من أجل محمد، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، ورحمة للعالمين. وقلنا إن الحق سبحانه وتعالى ما عملش عذاب الاستئصال أمل أن يكون منهم كما قال رسول الله: لعل الله يخرج من إيه؟ من أصلابهم من يؤمنون. لو ضربنا المثل أبو جهل اللي وقف موقف العداء الشرس من رسول الله صلى الله عليه وسلم ينشأ منه مين؟ عكرمة بن أبي جهل. عكرمة بن أبي جهل اللي في الحرب، ولما لما يضرب قبل ما يموت أخذه خالد بن الوليد وكان قائد المعركة على ركبه، فنظر إلى خالد وقال له: أهذه ميتة ترضي عني رسول الله؟ أهدى عكرمة بن أبي جهل. يجي مثلا خالد بن الوليد، واحد يزعل اللي نفد منه كان نفسه يقتله، يقول له: هتقتله ليه؟ ده ربنا مدخر لكم. يبقى اذا ما نقولش ان بعض الصناديد نفدوا من القتل، ده نفدوا عشان ايه؟ عشان هم لهم دور معاكم، والعظمه بتاعتهم هتبان فيما ايه؟ فيما بعد. وان ربك الذي رباك على عينه وصنعك على عينه هو اللي غفور رحيم. يبقى كأن المغفرة والرحمة للناس جاية من مين؟ من آثار ربوبية الله لمحمد صلى الله عليه وسلم. وإن ربك لذو مغفرة وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. هنا مغفرة للناس على ظلمهم، أم قال لك مع أنهم ظالمين، مع أنهم إيه؟ ومع ذلك إيه؟ يغفر لهم. لله أفرح بتوبة عبده المؤمن من أحدكم وقع على بعيره وقد أضله في فلاة. ربنا يفرح بالعبد لما يرجع لربنا كده. ربنا يفرح من الواحد يقول: أستغفر الله العظيم. ولذلك ساعة ما الواحد يستغفر الله، الذي يعير إنسانا بذنب استغفر الله منه آثم. يا أخي وأنت مالك؟ أنا عملت ذنب واستغفرت صاحب الذنب، قلت له أستغفر الله، مالكش اوعى تقول لي بقى حاجة تاني، لأنني إيه؟ استغفرت خلاص، مالكش دعوة، أنت ما تحكمش نفسك. نعم. على ظلمهم. أم قال لك إيه؟ واستعمال بعض الحروف بدل بعض. العلماء يمروا عليها كده يقول لك ده على بمعنى إيه؟ مع. طيب نقول له تعالى، إن أردنا البنية على من 3 حروف ومع من حرفين، يبقى نقول أخف من حرفين. وليه يشيل بقى الأخف كده ويجيب لي على دي؟ ده لازم لها علم.
لازم لها ايه؟ طب ما قالش في القرآن ويطعمون الطعام على حبه، أي مع حبه، أي إيه؟ مع حبه. يطعمون الطعام مع إيه؟ ما يطعم الطعام وكرهه أو أرزله أو بتاع ده، إنما يطعم الطعام على حبه، أدي الكلمة مع حبه. تبقى على صحيح بمعنى مع، لكن لازم إن نعرف إيه شيلنا مع دي النص في المعنى وجبنا على اللي عايزة التأويل. قال لك وإن ربك لذو مغفرة للناس على، فكأن الظلم من الناس يقتضي العقوبة، ولكن رحمة الله تسيطر على العقوبة. وإن ربك لذو مغفرة للناس إيه؟ هي عدت مع ظلمهم بس جابت على كمان، يعني الظلم عايز عقوبة. إيه اللي يطغى على الظلم؟ رحمة الله. ويطعمون الطعام على حبه، كل شيء يحب ما عنده من الطعام، بس إرادة الإقراء وإرادة الكرم تعمل إيه؟ تطغى على الحب. يبقى مع جاية صحيح، إنما على جايبة بمعنى إيه؟ زي. ولذلك قلنا هناك عند قوله سبحانه وتعالى لأصلبنكم في جذوع النخل. قال لك في معناها لأصلبنكم على جذوع النخل، برضه هنقول له على 3 حروف وفي حرفين 2، ودي نص في المعنى ودي مش نص في المعنى، هنقعد نقول ايه اللي يخليه يعدل عن قال لك لا. ولذلك انت لما تيجي واحد مفسر يقول لك لأصلبنكم في جذوع النخل اي على جذوع النخل ويسكت، يبقى ما اداش المعنى. لأصلبنكم في جذوع النخل معناها لأصلبنكم على جذوع النخل تصليبا قويا يشد فيه المصلوب على المصلوب عليه حتى تدخل أجزاء المصلوب في المصلوب فيه. شوف قد ايه بقى، اهي كلمة فيه جابت كل هذا المعنى، فعدل عن هذا اللفظ إلى هذا الايه؟ إلى هذا اللفظ. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. اوعى تفتكر بقى ان القضيه دي عامه، احسن المتنمرضين بقى ياخدوها بقى يقول لك لا وانه لشديد العقاب. وان ربك لشديد الايه؟ لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية من ربه. الله، لولا انزل عليه آية من ربه. احنا قلنا زمان في لولا ولوما الاثنين زي بعض لهم استعمالات في اللغة. ان دخلت على جملة اسمية لولا زيد عندك لزرتك، يعني امتنعت زيارتي لوجود مين؟ يبقى لولا هنا حرف ايه؟ امتناع لايه؟ لا لوجود، ده امتنعت عن الزيارة لوجود زيد عندك. خلاص على الاول. يبقى ادي ان دخلت لولا على جمله اسميه يبقى معناها حرف امتناع لايه؟ لوجود. امتنع زيارتك له لوجود زيد عنده. لولا انتم لكنا مؤمنين، يبقى امتنع ايماننا لايه؟ لوجودكم. لولا الغمد يمسكه لسال، يبقى امتنع ان يسيل. لولا الغمد يمسكه ايه؟ لسال، يبقى امتنع سيلانه لوجود مين؟ الغمد اللي هو في ايه؟ كلام على الاول. طب واذا دخلت على جمله فعليه، ادي الجمله الاسميه دخلت على جمله فعليه، يبقى معناها ان الناطق بها يحب ان يحدث ما بعدها. لولا زرت فلان، لولا عطفت على فلان، يبقى بيحضوا على مين؟ على الايه؟ بيعضوا على الايه؟ لولا جاءوا عليه ب4 شهداء، يعني اكن اذا جاءت على جمله اسميه يبقى امتناع لوجود، ان جاءت على جمله فعليه يبقى معناها ان المتكلم بها يود ان يحدث ما بعدها ويحض عليه ويحث. لولا زرتني، لولا لقيت فلان، لولا صفحت عن ولدك، لولا ذاكرت دروسك،
الله، يبقى بيحضوا بيحسوا عن مين؟ هات بقى نشوفها من اي نوع من هنا. ويقول الذين كفروا، ما مقولهم؟ لولا انزل عليه آية من ربه. طب دي جملة فعلية، يبقى معناها انهم عايزين ايه؟ تنزل آية من ربه، يحبهم ان تنزل آية من ربه. ده كلامهم في الظاهر، برضه لو جت آية برضه هي عندهم ايه؟ انما هو كلامهم كده، لولا انزل عليه آية من ربه، دل على انهم يطلبون آية، والآية المطلوبة لصدقه، على انه صادق في البلاغ تبقى المعجزة. لولا انزل عليه آية من ربه، اي جاءت على يده ايه؟ معجزة. نقول لهم الله، امال المعجزة اللي عندكم دي ايه؟ لكنهم مش معترفين بمسألة الايه؟ القرآن ولا بالمعجزة القرآنية. نقول له الله، ليه بقى ما انتوش معترفين بايه؟ طب نشوف كده، ده انتوا أمة فصاحة وأمة بلاغة وأمة أدب وأمة بيان وأمة أداء رائع، وبتعملوا جوائز، تعلقوا القصائد على الكعبة وتقولوا ده فلان بقى خطيب القوم وفلان بقى القبيلة الفلانية بقى عندها شاعر، وعندكم الفن القول ده هو اللي انتم مسيطرين عليه. فلما نزل القرآن من جنس نبوغكم، تقولوا يجي لنا آية مش من جنس نبوغنا. طب عايزين آية زي ايه؟ زي موسى يعمل عصاية وبتاع، زي عيسى يعمل كذا كذا. الله، طب ده انتوا مش نابغين في الناحية دي، ده انتوا كنتوا تردوا تقولوا الله احنا لو تعلمنا الحكاية دي ايه كنا عملنا. الله، اذا الحمق بتاعكم بتردوا المعجزة اللي جاية مناسبة لكم، وعايزين معجزة مش مناسبة لكم. يجي بعض يقول لك ازاي ما نظروش الى المعجزات الثانيه غير القران؟ نقول له لا، لهم حق ما ينظروش الى المعجزات الثانيه غير القران. يقول لك اما هي نبعت من اصابع مين؟ من اصابع سيدنا. الحفنه اللي مش عارف الطعام قضت الايه؟ الغمامه ظللته، الضب جه مش عارف ايه، الجزع حن اليه لما نقل منبره. نقول له اصل دي هم ما شافوهاش لانهم كافرين، انما دي شافها مين؟ اللي كان ويا النبي وشاف انهم عطشانين والماء نبعت من اصابعه. تبقى مين اللي شافها دي؟ تبقى كأن رسول الله لم يحرم المعجزات الكونيه. معنى المعجزات، معجزة كونية هي المعجزة التي تقع مرة واحدة وتنتهي، وهي حجة على من يراها، مش جاية ليا ولا له، إنما جاية عشان تثبيت إيمان القلة المضطهدة. لما يشوفوا كده النبي والدنيا وزلزلوا حتى، وبعدين يشوفوا المياه نبعت، يقول لك لا ده يقوموا يزدادوا به ايه؟ يزدادوا به استمساك. اذا مش جايه لهم، فكانهم ما نظروش لده. نقول لهم طيب انظروا بس للمعجزه اللي هي الايه؟ القران. القران جاي من جنس ما نبغتم فيه، ومحمد عليه الصلاه والسلام من انفسكم، مش جاي من قبيله تانية ولا من لسان تاني ولا من جنس تاني، من انفسكم. عارفين انه لا جلس الى معلم ولا علم عنه انه بيخطب ولا علم عنه انه بيقول كلام بليغ ولا علم عنه انه شاعر. قل لو شاء الله ما تلوته ايه ولا ادراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبل افلا تعقلون. طب انا عمري اتكلمت كلمه مثلا يعني بليغه، ولا قلت حاجه زي قدس بن ساعده، ولا قلت قصيده زي زهير، ولا ما عنديش حاجه دي. ومن قال لا يمكن كانت عنده الموهبه بس هو اجلها لامتى؟ قال لسن ال40. طب يا اخي بقى انسان راى اباه يموت وهو في بطن امه، وامه تموت بعد وهو طفل صغير، وجده، والناس عماله تتساقط من حوله بلا ايه؟ بلا نظام في التساقط، لا سن ولا مرض ولا كده. كان يامن على نفسه انه يعيش لحد 40 سنه عشان يبقى يفجر العبقريه، ولا بعدين يعمل كده وبعدين يموت والعبقريه بتاعته وياه؟ ايش الحكايه بتاعته؟ ثم من قال ان العبقريه تيجي بعد 40 سنه؟ عمر العبقريات امتى؟ في اواخر العقد الثاني واوائل العقد الايه الثالث. ادي العبقريه. انما عمر العبقريه تيجي بعد 40 سنه؟ ما فيش كلام من ده. الله، يبقى اذا انتم ما اعترفتوش بايه؟ بمعجزه القران، ده لدد. طب ما اعترفتوش بمعجزه القران، يقوم ربنا يخليكم تقعوا بلسانكم. لولا نزل هذا القران على رجل من القريتين عظيم. الله، طب ايه لو يبقى القران ما فيش فيه كلام بقى؟ يبقى المنزل عليه هو اللي فيه الكلام. المنزل عليه
هو اللي فيه الكلام مش دي. يبقى انتوا بتغلطوا نفسكم ولا ما تغلطوش؟ قال يقولوا بعد ما ينزل القرآن وبيتحدى ويعمل العمليات دي كلها يقولوا له لولا. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من كل. طيب اشمعنى دلوقتي قلت انه له رب؟ اشمعنى دلوقتي قلتوا من ربه؟ طب ما دام مؤمنين بانه له رب بقى وبيكلمكم بقى. تبقى يعني كان الاصول انكم تعملوا ايه؟ ولذلك تجدهم يقعوا يقولوا ايه؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك. هم قالوا ايه؟ ان رب محمد قد هجره. طب اشمعنى اعترفتوا دلوقتي بقى انه له رب؟ في الهجر اعترفتوا بانه له رب، والوصل كفرتوا بيه ليه؟ الله. لولا انزل عليه آية اي معجزة دالة على صدقه من ربه. انما ان الله يقول له انت مش بتعمل معجزات، انت مستقبل مني، فلما اشوف المعجزة المناسبة بديها لك، انت بس ايه؟ منذر اي محذر. انما انت منذر ولكل قوم هاد. كل قوم لهم هاد يهديهم بالايات التي تناسب ايه؟ تناسب القوم. دول امه بلاغه جبنا الايه؟ المعجزه من جنس الايه؟ البلاغه، وما يفهموش حاجه تانية خالص وما جبناش. دول كانوا يعرفوا شويه في السحر جبنا لهم من جنسه، دول كانوا يعرفوا في الطب جبنا لهم من ايه؟ من جنسه. يبقى لكل قوم ايه؟ هاد. وما دام لكل قوم هاد هنديله المعجزه اللي تناسب ايه؟ اللي تناسب قومه. وهناك بقى الحق سبحانه وتعالى يروح رد على ده رد كده مفحم، يقول وما منعنا ان ناتي بالايات اي التي اقترحوها. هم قالوا وقالوا لن نؤمن ايه؟ لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا، او تسقط السماء كما زعمت عليه، او تاتي بالله والملائكه، او يكون لك بيت من زخرف، او ايه؟ او ترقى في السماء، او تكون لك جنه من نخيل وعنب فتفجر الانهار. يعني واحده من دول. قال وما منعنا ان ناتي بالايات الا ان كذب بها الاولون. قوم قبلهم كانوا يقولوا هات لنا ايه كذا، يقول لهم عايزين ايه؟ عايزين كذا، طب نجيبها لكم، وجابها لهم زي ما هو عايزين، ومع ذلك ايه؟ اذا فالكفر شيء يخلع عليه ثوب العناد. نجيب له اي حاجه، يعني هو عايز يكفر وبس، الله مصمم عليه انه يكفر. طبعا هنعمل له ايه بقى؟ ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية من ربه. انما انت منذر، افهم مهمتك كويس. ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. كل شيء عنده بمقدار دي رد برضه اللي ينفع هناك. نجيب المعجزه دي، ما نجيبش دي، نجيب دي امتى، نحط دي، وكل شيء عنده بايه؟ مش حاجه كده يعني كده. ايه المناسبه بقى في ان الحق سبحانه وتعالى يجي بعد الكلام اللي سبق يقول الله يعلم ما تحمل كل انثى، كانه يقول انت منذر ولكل قوم هاد، وهؤلاء لا يريدون الايه ليؤمنوا، وانما يريدون تعجيزك، وحيصرهم لو جئنا لهم باي ايه على الكفر، وانا عالم اللي هم ايه هيعملوه، لانني اعلم اخفى من ذلك. اخفى من ذلك ايه؟ الله يعلم ما تحمل كل انثى. اخفى من ايه؟ من ذلك. الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد. احنا عارفين تحمل كل انثى يعني تحمل، وتحمله ببطنها. ايه وفي الرحم المستقر بتاع الحمل الرحم. ايه تغيض الارحام وايه تزداد؟ غاض الماء لازم فعل غاض الماء اي ذهب، وغاض الله الماء اي اذهبه، يبقى يستعمل لازم ويستعمل متعمل. وزاد الله الماء وزاد الماء، يبقى زاد الماء وزاد الله الايه؟ الماء. ولذلك لما اقول ايه؟ وقيل يا ارض إيه؟ ابلعي ماءك ويا سماء ايه؟ اقلعي. وغيض الماء، ده غيضه مبنيه للمجهول. من الذي غوضه؟ الله. يبقى غاض الله الماء
ابنها بقى للمجهول وغيض الايه؟ المال. برضه زاد زيه، زاد المال وزاد الله الايه؟ ما قالش هناك في سوره يوسف ونزداد كيل بعير؟ مش كده ولا لا؟ ونزداد ايه؟ كيل ايه؟ كيل بعير. يبقى اذا زاد وغاض الاثنين يستعملان مره باللزوم يعني بالفاعل بس، ومره يتعد الى الايه؟ المفعول. طيب تغيض الارحام تنقص. الله، هي الارحام اللي بتنقص انما ينقص من خلق، ولكن نسبة الشيء الى المكان الذي فيه. تقول ايه مثلا؟ المخزن ده سوس القمح، انت نسبته الى ايه؟ المخزن. الفعل كله لمين؟ ولذلك تجد حب ما سوس، تجد مخازن ما سوتش. يبقى مرة ينسب للايه؟ الفعل للمكان. واسأل القرية، هو انا هسأل القرية المباني والبتاع دي؟ اسأل المكان، انا اسأل المكين، اسأل اهل القرية. قال له لا، ده المسألة اللي بتسأل عنها دي حتى الجدران عارفاها. يبقى فيه مبالغة، فيه ايه؟ مبالغة. وغيض الماء، طيب ما تغيض الارحام، تغيض يعني تذهب وتنقص. ازاي يعني؟ أم قال لك السقط اللي بينزل من المرأة أو المولود اللي بينزل، السقط ده يبقى ما كملش، يبقى قالوا غاضت إيه؟ طب كمل بس نزل، ناقص حاجة في الخلقة بتاعته، ناقص عينين، ناقص عين، ناقص إيد، ناقص صابع، يبقى دي تغييض الأرحام. طب زايد أبو ستة يطلع له 6 صوابع، يطلع له رجلين، يطلع ولد براسين، يبقى مرة يعلم ما تغيض الأرحام أي ما تنقصه في التكوين العادي، أو ما إيه؟ أو ما تزيده. أو يكون النظر إلى الزمن، واحد ينزل سقط ابن يومين، وواحد ينزل سقط إلى 6 أشهر، وبعدين يبتدي يتولد ل6 أشهر، يتولد ل7، يتولد ل8، يتولد ل9، يتولد ل2 عند ابو حنيفه، يتولد ل4 سنين عند الشافعي، يتولد ل5 سنين عند مالك. يعني الحمل يفضل مستكن المده دي كلها. يبقى اذا تنقص المده او تزيد الايه؟ يقال ان شريك ان الضحاك ولد ل2 في بطن امه، وهرم بن حيان ولد ل4 سنين، ولذلك لما سموه بقى يقولوا امه ايه؟ حامل ما بيجيلهاش العاده، ما بيجيلهاش الحيض، وبطنها كبير، وقعدت 4 سنين، وبعدين ولدت مين؟ صاحب قاموا سموه هرم، يعني شاب في بطن امه. شاب في بطن امه، هرم ابن مين؟ ابن حيان. طيب اذا دي بالنسبه للمده، يبقى تغيض اما ان تغيض او تزيد بالنسبه للكمال الجسماني، تنزله ناقص حاجه، ناقص رجل، ناقص عين، ناقص مش عارف ايه، او تجيبه زايد عضو من الايه؟ من الاعضاء. وان اردت المده مره يبقى ب6 اشهر، مره يبقى ب7، مره يبقى ب8، مره يبقى ب9، مره يبقى بايه؟ ب2 زي الضحاك. مره يبقى ابو حنيفه بيقول الحمل 2، الشافعي يقول لك صح يوصل ل4 ايه؟ 4 سنوات، مالك يقول لك صح يوصل لايه؟ ل5 ايه؟ سنوات. أو ما تغيض الأرحام وما تزداد، يعني تنزله 1 ولا تنزله 2 ولا تنزل 3 ولا تنزل 4. يقول لك شريك ابن عبد الله كان رابع 4، يعني أم ولدت الإيه؟ ولدت 4. وفي واحد يحدثنا التاريخ إن امرأة ولدت 40 واحد، وقال لك طب 40 واحد ازاي بطن مساعدته؟ يقوم يسند دي ويقول لك ايه؟ اصل كل واحد ولد نزل كالاصبع. شوف بقى التكوين بقى اللي نزل اكنه ايه؟ صابع كده. اذا دي مساله ما تغيض الارحام وما ايه؟ وما تزداد، اما ان يكون في الكمال، واما ان يكون في النقص، واما ان يكون في الازياد، واما ان يكون في المده الزمن يعني، واما ان يكون في الايه؟ في العدد. هنا بقى الاشكال الحضاري، لما جم الله عدد اشياء مفاتيح الغيب ال5، ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيب ويعلم ما في الارحام. جم بقى اللي نفسهم جنازه ويشبعوا فيها لط،
اللي عايزينه قاعدين للدين كده اهو عشان يطلعوا له ايه حكايه كده. قال لك اهو الطب عرف يا اخويا انثى ولا ذكر، ولا تقول له تعالى بقى نمسكك هنا بقى. ومن قال ان مدلول ما ذكر او انثى. طيب طويل ولا قصير؟ اسمر ولا ابيض ولا اصفر؟ ذكي ولا غبي؟ حليم ولا شقي ولا سعيد؟ يبقى انت خدت ليه ما على انه ذكر ولا انثى؟ هنخلي ما للذكر والانثى عشان وافقك. طلعت من دي نخليك ذكر ولا انثى. طيب بتعرفها امتى يا سيدي؟ بعد قد ايه؟ ها؟ لكن هو يعرفها قبل ما تحصل الحكايه دي. طيب انت عرفتها ازاي يا حضرة الطبيب؟ قال ما انا هاخد عينه كده، لكن ربنا يعرفها من غير ما ياخد عينه. ويقولها العبد من عبيده ويخليه ينطق على لسانه كده يقول لا يبقى سمي اللي في بطنك ده محمد، ولا لسه يحيى دي بتاعت ربنا سيبني، يعني بنقولها للكرامات كويس كده. وقبل ما يلتقي الزوج بالزوجه عارف انه هيعيش وبيسميه كمان. شو التثبيت يسميه؟ اسمه يحيى. طيب يا حضرة الفاضل انت خدت من المخلوق لله وقعدت ايه تقول، وخدت بعد ما وجدت عندك آلات. هو عارف قبل الحكايه دي خالص ويخبره بها قبل الحكايه دي خالص. ثم انت عرفت يا طبيب وبعدين عرفت، واللي مش طبيب التاني يشوفها كده كده يبص كده لا يقول لها انت حامله، ما يعرفش. يبقى علم قاصر على من، وعلم قاصر بالعينه، علم قاصر بالايه؟ بالتجربه. يبقى اذا نرد عليه نقول له ايه؟ نقول له قولك يعلم ما في الارحام وما للعموم، يعلم ما في الارحام على اي شكل هو ذكر ولا انثى ولا خنثى ولا اثنين ولا ثلاثه ولا اربعه ولا شقي ولا سعيد ولا ذكي ولا غبي ولا انت بتعرف ايه يا سيدي؟ بتعرف من ايه؟ من موجود علم قبل ان تاخذ، قبل خلاص. حته يحيى بقى اللي انت بتقول عليها دي ده معجزه ثانيه، معجزه ثانيه، لان الحق سبحانه وتعالى اراد ان يجلي طلاقه قدرته في الخلق، علشان ما تفهمش انه ما يخلقش الا على شكل كذا من اثنين يكونوا صالحين للانجاب والاخصاب والتلقيح بالبتاع والحاجات اللي في دي. ولذلك لما جه يخلق خلق ادم بلا اب وبلا، وبعدين خلق حواء والاب هو اللي موجود، وخلق عيسى من ام دون ايه، وخلقنا احنا كلنا من اب وايه. اذا طلاقه القدره تريد فيكون، ابوين اجتمعوا واحد له ما فيش خالص يبقى علم. فالحق سبحانه وتعالى لما جه في مساله يحيى اللي بتقول عليها دي ادانا اعجازات متعدده. يحيى ده جه لما سال زكريا ربه مش كده، قال له ايه؟ قال له انا بلغت وعايز ذريه. قالها امتى؟ متى قالها؟ لا ده متى قالها حينما دخل على مريم فوجد عندها رزقا، مش كده؟ قال يا مريم أنى لك هذا، ما هو اللي كان متكفل به، من أين جئت بهذا؟ شوف الرد بقى. قالت هو من عند الله، هو أنا وهياكلني لك أنت بس كده؟ إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. ساعة ما سمع زكريا الكلمة دي من مريم تنبه إلى شيء، وما كانش عارف ما هو ربنا بيرزق من غير حساب، إنما فيه فرق بين شيء في حاشية الشعور وشيء في بؤرة الشعور الآن. هنالك يعني ساعة ما سمع هنالك ان الله يرزق من يشاء. الله طب ما انا امرأة عاقل وانا بلغت من الكبر، ما دام بيرزق من غير حساب ما انا اقول له يا رب اديني ولد بقى. قال له اديني ولد، قال له هنديك ولد. لما بشره انه هيدي له ولد برضه استحل له، قال له يا رب ده انا بلغت من الكبر عتيه وامرأتي عاقل. قال يعني قال يعني كأن دي غايبه عني. شوف الرد، كذلك قال ربك هو علي هين
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. خلاص. احنا العاده كنا قلنا زمان ان الناس يسمون اولادهم، اذا فتسميه الوالد او الاهل للولد ده امر شائع ولا لا؟ يجيب له اسم. بس الناس اللي بيسموا عاده يكون عندهم شيء من الايه؟ من الاستبشار باسماء، يقوموا يسموا الولد اسم فيه تفاؤل. اللي يسميه سعد عشان يطلع ايه؟ واللي يسميه فضل عشان يطلع فاضل، مش كده؟ اذا بيسميه بالاسم اللي هو ايه؟ يحب اسمه تفاؤل. لكن اول لما يسمي سعيد علشان ربنا يعمله سعيد، وبعدين ما يجيش سعيد يبقى شقي، لان انت اللي سميت. انت اللي سميت. الشاعر العربي مثل المساله العقديه دي مثل لطيف قوي، بيقول على ابنه وسميته يحيى. ليه سميته يحيى؟ عشان امل انه ايه؟ وسميته يحيى ليحيى، فلم يكن لرد قضاء الله فيه سبيله، مات. يبقى هو بيسمي تفاؤل عشان ايه؟ يعيش، لان اللي يملك انه يعيشه مين؟ طب واذا كان ربنا اللي سماه يحيى بقى يبقى هيحيى ولا لا؟ بل بالغ في ذلك وقال ده هيحيى ولا يموتش ابدا. ليه؟ لازم يموت شهيد، عشان لما يبقى شهيد هيبقى حي، يبقى يحيى ولا لا؟ الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. المقدار هي الكميه، او بالمقدار بقدر، كما كيفا زمانا مكانا مواهب مؤهلات، كل حاجه عنده تاريخ، كل حاجه ايه؟ كل شيء عنده ايه؟ بمقدار. عالم الغيب والشهاده، ما دام كل شيء عنده بمقدار يبقى ما فيش غيب يغيب عنه ابدا. اللي هيحدث لاي انسان بعد ما يتولد غيب لا يزال غيبا، لانه ده مستقبل. انما هو عالم الغيب، ده هيطلع كذا وهيطلع كذا وهيطلع كذا وهيطلع كذا، ونعمل له مكت. المكت ده لما تيجي تشوفه كده تلاقيه طبق الاصل كما اراده مين الله. ليه؟ قال لك لان حكم الانسان على شيء له استقبال زمني، انت اتكلمت في وقت ووجوده في المستقبل ما تضمنش ان يوجد لك ما وجد في هذا الوقت. افرض انك انت عملت ماكت للبيت وقلت انا هعمله كده بالبنور وهعمله مش عارف بالرخام وهعمله بالجرانيت وهعمله مش عارف ايه، عملت الماكت على كده، وبعدين جيت في الوقت اللي بتعمل فيه العمليه ما لقيتش جرانيت، ممنوع استيراد الرخام، ما عندناش فسيفساء، افتقرت ولا عندكش الفلوس تعمل بدل. كأنك قدرت في المكت أشياء تحدث في المستقبل أنت لا تملك أثمانها مستقبلا ولا تملك حياتك لتعملها. إنما إذا كان اللي بقى هو اللي عارف يبقى يقول ولا ما يقولش؟ يبقى يقول. ليه؟ لأن ما فيش حاجة هتتأبى إيه؟ هتتأبى عليه، لأن كل شيء عنده بإيه؟ بمقدار. عالم الغيب والشهادة، اوعى تفتكر انه بس يعلم الحاجة اللي هتحصل دلوقتي، لا، ده يخرق لك حجاب الماضي ويخرق لك حجاب الزمن المستقبل ويخرق لك حجاب المكان في الحاضر، كل حاجة عنده ايه؟ عالم الغيب اي ما غاب عنكم والمشهود. تقول له طب ما دام يعلم الغيب ما المشهود ده من باب اولى، ده المشهود الناس بتشوفه. أم قال لك لا، اكمنك انت فاهم ان الله غيب، يمكن هو بقى عالمه عالم الغيب والمشهد ده سايبه لكم. قال لك لا، عالم الغيب والايه؟ الشهاده. عالم الغيب والشهاده الكبير المتعال. من اسماء الله الكبير، مش كده؟
ومش الأكبر. طب ايه اللي أحسن؟ أكبر، لكن من أسماء الكبير ومفيش من أسماء الأكبر. ليه؟ السبب إيه؟ ما فيهاش إلا في شعار الصلاة بس. الله ما قالش كبير، الله إيه؟ أكبر. لكن الوصف العام في الاسم الله إيه؟ كبير. قال لك لأن مقابل الكبير صغير، فكل شيء بالنسبة لموجده صغير وهو الكبير. لكن لما تقول هو أكبر يبقى برضه التنين فيه كبير برضه، بس هو أكبر. قال لك لا يا أخوي، يبقى المقابل فيه صغير، إنما المقابل في ذكها أكبر، إنه يبقى كبير. قال لك لا. طب اشمعنى بقى في صيغة الأذان آثر الله أكبر على الله كبير الاسم بتاعه؟ قال لك ايوه، عشان الملحظ ده برضه، لأن ما دام الله أكبر بيخرجك من عمل. العمل مطلوب منك لأنك مخلوق لعمارة الكون، والعمل مطلوب منك لأنه هو المعين لك على العبادة. علشان تستر عورتك لازم تزرع ولازم مش عارف ايه وتحلق وتنسك، وعلشان تقوم تصلي كده ومش عارف قوة لازم تزرع وتاكل وتشرب. إذا فكل أعمال الحياة مطلوبة حتى لإقامة العبادة. فإياك أن تقول إن الله كبير والباقي صغير، لا، برضو الباقي كبير لأنه هو الذي يعينك على مين؟ ولكن الله أكبر من ذلك. يبقى إذا فيه كبير وفيه إيه؟ أكبر. تقال إمتى؟ حين يخرجك من مجال الحياة، لأنه عمل. العمل ده مطلوب لعمارة الكون ومطلوب حتى لإقامة العبادة. كيف تعبد ربك إلا بقوة؟ وكيف توجد لك قوة إلا باستبقاء قواك بالطعام والشراب؟ وكيف تطعم وكيف تشرب إلا إن حرست وبذرت وزرعت ورويت وإلى آخره. كل دي إذا اللي بيعين لك على الإيه؟ دي. يبقى أنا ما بينخلكش من صغير إلى كبير، لا، برضه بينخلك من إيه؟ تزكي إزاي؟ لازم يكون عندك مال. طب تحج إزاي؟ لازم تكون مستطيع. الله. إذا كل الوسائل اللي هتبقى تتقدم في حركة الحياة مطلوبة لمين؟ مطلوبة للدين. وما لا يتم الواجب إلا به فهو إيه؟ ولذلك قلنا زمان أن الحق سبحانه وتعالى حينما نادانا لصلاة الجمعة إذا نودي للصلاة من إيه؟ فاسعوا إلى ذكر الله وذروا إيه؟ الله. يبقى أخرجني من عمل، بس العمل بطله دلوقتي لأن الصلاة موقوتة لها وقت محدود. وبعدين لما فإذا قضيت الصلاة وابتغوا من إيه؟ من الله. يبقى أخرجني من شيء. يبقى هنا لا يناسب الله كبير، وإنما يناسب الله أكبر، ليبقي كبير برضو إلى عمل الإيه؟ إلى عمل الحياة. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. متعال أم قال لك المنزه الذي تعالى الله، يعني ايه؟ تنزه ذاتا وتنزه صفاتا وتنزه افعالا. اوعى تقول ان ذاته زي الذوات، اوعى تقول ان صفاته زي الايه؟ له سمع بس سمع يليق به، له بصر يليق به، له قدرة، له وجود يليق ايه؟ يليق به. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. سواء منكم، ساعة ما تسمع كلمة سواء يبقى على الأقل يجي اثنين، سواء زيد وعمر، أو سواء زيد وعمر وبكر وخالد. قول اللي أنت تقوله، ما تجيش لأمر واحد أبدا. معنى سواء يعني اثنين أو أكثر، يبقوا هم إيه؟ سواء. سواء منكم من أسر، ما دام عالم الغيب والشهادة، السر ده في عالم الغيب، يبقى يعلمه ولا ما يعلموش؟ عالم الايه؟ سواء منكم من اسر القول ومن جهر به. في آية تانية يعلم السر واخفى. دي لان في اختلاف في كلمة السر. هل السر هو ما كان في عندك انت ولا اديتوش لحد، ولا السر هو ما ائتمنت عليه غيرك؟ يبقى السر ان كان ما ائتمنت عليه غير، يبقى الاخفى يبقى اللي فضل عندك. طب وان كان السر بمعنى اللي عندك ولا قلتوش لحد تاني، يعلمه قبل ان يكون سرا.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. دي في عمليات القول وعمليات الفعل. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. يبقى جمع العمل كله، لأن احنا قلنا إن العمل شغل الجوارح بمتعلقاتها. فعمل اللسان أن يقول، وعمل الأذن أن تسمع، وعمل الأنف أن يشم، وعمل الذوق أن يذوق، وعمل الأيدي أن تفعل، الجوارح. يبقى كل آلة لها إيه؟ لها عمل. كل ده اسمه عمل. عمل القلب إن النية اللي في قلبك دي هي دي عملها، النية عملها عمل القلب. الله. يبقى إذن ولكنه ينقسم، العمل ينقسم قسمين، مرة يكون قول ومرة يكون فعل. شوف كلمة القول بقى خدت إيه؟ خدت نصف العمل، لأن البلاغ عن الله قول. البلاغ عن الله إيه؟ وعمل الجوارح خاضع لمقول القول من الحق سبحانه وتعالى. ولذلك قال العمل كل فعل متعلق بجارحة اسمه عمل. لكن القول خد شطر لوحده والعمل بقية الجوارح. قال لك ليه؟ لأن عمل بقية الجوارح في إطار إيه؟ ما سمع من منهج الله وما قيل له من منهج الله. يبقى القول خد الإيه؟ فجيل القول من أسر القول ومن جهر به. ويجي العمل وقال إيه؟ ومن هو سارب بالليل إيه؟ ومستخف بالليل وسارب بالإيه؟ بالنهار. اللي مستخفي بالليل دي برضه رايح فين ما دام مستخفي في الليل كده؟ ده لازم يعني بيفكر في حاجه. يبقى دي بقى فيها اعمال كتير، عايز يسمع ان كان في حرس ولا يشوف حد مش عارف ايه. كل الجوارح بتشتغل في الحكايه دي. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به. ولذلك كان يجب ان يتنبه الكفار لامر عجيب كانوا يسرونه في نفوسهم. لما ربنا حكى عنهم ويقولون في انفسهم، يعني ما قالوش للناس، ده بيقولوا في ايه؟ في نفسه. لولا يعذبنا الله. هم قالوها في مين؟ في نفسهم. طب ومين اللي قال لربنا ان بالله لما يسمعوا كده وهم قالوا في نفسهم هذا الكلام كان يجب انهم يعملوا ايه؟ يقولوا ده اللي بيقول الكلام ده ازاي عرف الحكايه دي؟ يبقى السر عرفوا ولا ما عرفوش؟ ويقولون في انفسهم لولا يعذبنا الله. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سائر في السرب بتاعه يعني ظاهر. له معقبات من بين يديه ومن خلفه. معقبات جمع مؤنث، المفرد فتاعه ايه؟ معقبة. معنى معقبة يعني ايه؟ انتوا عارفين اللي بيسموه عندنا دلوقتي في الاصطلاح الحديث الدوريات. في دورية تيجي وبعدين ايه؟ دورية تعقبها. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال يتعاقبون فيكم ايه؟ ملائكة بالليل وملائكة بايه؟ بالنهار. يتعاقبوا يعني دول يجوا عقب ايه دول؟ يبقى له معقبات اي قوم ايه؟ يعتقبون ان ياتي بعضهم عقب ايه؟ بعض. له معقبات من بين يديه يعني من امامه ومن ايه؟ ومن خلفه. لان حقيقه الحفظ أم قال لك الانسان اذا كان سائر لا يامن رصدا يترقبه ساعه ما يشوفه يعمل فيه اللي بيعمل، او لا يامن واحدا ايه؟ يتتبعه. وما دام هيقول يحفظ يبقى يحفظ كده ويحفظ ايه؟ يحفظ كده. له معقبات من بين يديه يعني يعتقبون بالليل وجماعه بالنهار. قال لك يجتمعون في ايه؟ في صلاه الصبح وفي صلاه العصر. انما الورديه جامده قوي بقى، من جماعه من الصبح للعصر وجماعه من العصر للصبح بتاع تاني يوم. الورديه ايه دي قليله ودي ايه؟ ودي كتيره. قال لك لا، لانهم جايين للحفظ وجايين للايه؟ لكتابه الاشياء. والى لقاء اخر ان شاء الله.